حنا حبينا نقولوا حاجة، حنا ما نفوطيوش. واني نحاور في هاد المسؤولين هذوما، ولا عندكم ضمير ولا راكم تخموا في الشعب، الشعب راهو ضايع. حنا نقولوا لكم هاد الكرسي اديوه وروحوا، ادوا وسحقوا وخلونا tranquille، ادوا نص البلاد ادوها وروح. بينا نجيبوا حنا نفس جديد واحد اخر، الناس اللي تخاف ربي، اللي تخدم لقبرها ماشي اللي تخدم للدنيا، تخمم غير على الدنيا ما تخممش كاع على قبرها. حنا نقولوا لهم ادوا الكرسي هذا، الكرسي وحاب يهرب عليكم، انتوا راكم لاصقين فيه ما حبيتوش تلقوه. علاه بركات، انا يلا مار منكم، حنا شبعناكم خلاص، حنا شبعناكم، راكو هنا كرسي كراكم انتم ما حبيتوش تكرهوا من الكرسي. حنا حابين عباد اللي تخاف ربي، تخدم للقبر ماشي تخمم غير على الدنيا. ديتو كلش، واحد دا الكيران، واحد دا الارض، واحد دا البترول، دا ال tuyau تاع البترول، واحد دا دراهم هرب بيهم، من بعد واحد يقول لك خليفة، واحد يقول لك مقران داهم، من بعد تشوفهم هكذا داو، بصح وراهم اللي داو ما كاشهم، اسمبل خانوا. كاين عراقيل كبيرة اللي الدولة هي au même temps قررتهم. par exemple 1% هذاك اللي داه معاه. انا مواطن جزائري، هاد البلاد فيها كاع الثروات، ماشي كيما ما باليش انا بلداني ما فيهمش ثروات، بلداني ما فيهمش ثروات même يتقدم يدير هذا ال projet تاع l'ANSEJ ويمد المواطن ما يستحقش منه. كيفاش الدولة تطمع في مواطن جزائري اللي عنده ثروات وشاب جزائري ما عنده والو، عنده ثروات في هذه البلاد ومحقه يديها، محقه يدي هذيك الثروات، تمد له دراهم تتعاونوا ومن بعد تدي معاك pourcentage، هذاك pourcentage non seulement بالك كاين اللي ماشي ما نقدرش نخلصوا، تقدر تخلصوا، بصح كي نولوا حنا دولة اسلامية، احنا انا شعب مسلم، كي نولوا الصح هذيك حاجة ريبه. علاش تربي لي دراهمي ولا ترجعني ملي كنت بطال نولي بطال ومدين؟ هذه فيما يخص l'ANSEJ، هذا الامر اللي تسمى. الله يبارك، هضروا déjà، الله يبارك، الله يبارك، تقدر ديرو partout ما تحشمش به. ندير اوباما يهضر معاه دوك، يقصر مع اوباما normal normal. انت يا مواطن كيما قال لك جاي من noir et blanc، يجي مازالو مسؤول يجينا من noir et blanc، costume اللي لابسو مازالو قديم، يجي حنا يفرض علينا عقلية تاع دوكا. ولادو اللي شباب، ولادو يا شباب كيما حنا، حيلي على بالو شنو يدير، ولادو كاع بعثهم للخارج. لو كان شاب لهاد البلاد ويقول حنا نخدموا لكم، خلي ولادك معنا وخدم لهم. ولادك هربتهم وقت تخدم لنا، ماكش تخدم لنا، اخدم لنا، جيب وليدك يدور معايا باب الواد، وري له كش يخدم لك. وليدك 5 دقائق ما يعيشهمش معايا في باب الواد، والله غير 5 دقائق ما يعيشهمش. انا نعرف كيما قال لك، هذه هي كانوا بكري الخلفاء الراشدين هكذايا، هذه مسؤولية، هذه هي كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وكلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. هذه هي المسؤولية. الا ما على بالكش des fois نقول لروحي، نقول انا مزية كي غدوه مغدوه تخلص الدنيا، ربي يستف لي كاع هاد المسؤولين. كي ندير انا السيئات هما اللي يمسحوهم لي كاع، كل واحد ينحي لي سيئه يمسحوهم لي، الحمد لله. وان شاء الله نقعدوا هكذا ونكملوا هكذا، ونتمناو البلاد هذه البلاد تقدم لقدام ويعطوا la chance لخاوتنا الشباب. خاوتنا كاين خاوتنا يخدموا، خلوهم يخدموا، خلوهم وبركات، وفيقوا باللي فقنا لكم، فيقوا باللي فقنا لكم. نقولها لكم بكل صراحة catastrophique. On a cette malchance que monsieur le président soit tlemcenien, parce que franchement je le dis, l'université de Tlemcen يتمشوا فوق الرخام، وفي l'université d'Oran تمشوا فوق الغرقه. كل يوم نبدلوا صباط جديد، كل يوم 300 رايحة في صباط جديد. و les conditions sont vraiment catastrophiques. الضو ما كانش، les interrupteurs مقطوعين، on n'a pas de data show، matériel sono خطره خطره.